السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي Les Délices d'Inès. قبل ما نبداو الوصفة تاعنا نصلي ونسلموا على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وصفتنا اليوم جيتكم بتحليه، تحلية بسيطة ما فيهاش كاع بزاف مكونات وبنينه بنينه top، توالم رمضان، توالم ساير الايام، توجد في ثواني. يلا دركا نقول لكم بلا ما نطول عليكم، نروحو لواش نسحقو اليوم. Alors هنا نسحقو زوج حبات بيضات complets، نسحقو ثلاثة صفار، نسحقو الحليب، تحبوا ديروا كامل الدسم، تحبوا ديروا demi-écrémé، انا راني دايرة normal، هذاك الحليب تاعنا normal. 350 غرام تاع الحليب، 100 غرام كريمة السائله. دوك نحط لكم كلش في صندوق الوصف، و75 غرام سكر. هنا تحبوا السكر هذا القهوي، هي تجي الوصفة l'originale تجي بهذه، بصح يجي même بالسكر الابيض. Voilà، وعندنا la vanille، كيسين la vanille، وقرصه ملح مع الاول. Et voilà، نبداو على بركة الله الوصفة تاعنا. Voilà، نخلطو حتى يذوب هذاك السكر تاعنا ويبيض شوية الخليط. ما يحتاجش ديري batteur، ضربي يا ربي هكا بيدك برك 2 دقائق 3 و voilà. في هذه الاثناء انا كنت شعلت الفرن تاعي على درجه 90 ونخليوه يسخن. هنا درك نجيب الكاسرونه تاعي، ندير فيها الحليب، والكريمه السائلة، ونخليوهم يسخنوا شوية. Voilà، هكذا بعد ما يبدا يغلي برك نحيوه، نبدا نزيد بشوية. لازم moule اللي يدخل للفرن، تقدر ديرها في هذوك تاع الصغار تاع 26,000 وقيله يتباعوا. Voilà، ديروها في هادوك ونديروهم على حمام مائي يطيبوا. انا نفرغ هذه باش ما نديرش حاله، نديرهم في طاس هذاك doseur ونعمر les ramequins تاوعي. Voilà، هنا سخنت الماء تاعي، نحي برك هذا parce que باش ما نديرش dégâts. Voilà، نعمر حتى النص تاع les ramequins تاوعي. هاوليك بعد ما جبدتهم من الكوشة، شوفوا او باين باللي طاب، يكون شوية يزغد، يا دوك يبرد يحكم روحو. دوك نخليوه يبرد تماما ومن بعد نعاود نولي لكم. انا حكم لي ساعة ونص طياب وزدت له شوية مع الاول، قلت لكم 90 درجه، Finalement زدت لها، خليتو ديروه نتوما 120 130 هكاك وخليوه ساعة باش يقعد لكم ساعة. انا شد لي اكثر من ساعة. Voilà، هاوليك ال dessert تاعنا، هذيك la crème brûlée بعد ما بردت لنا كامل، خليتها واحد 4 سوايع هكاك. نتوما ماذا بيكم قد ما تخلوها قد ما مليح، ديروها par exemple الصباح و au moment de servir، قبل ما تسربيوها ديروا لها هذاك السكر، معليش même اللي عندكم سكر بيض ديروها بسكر بيض وحرقوها. La dernière minute قبل ما تسربيوها، باش يقعد هكاك هذاك التقرميشه تاع هذا السكر. Alors نبدو هكا نديرو طبقه، ماذا بينا ما تكونش خشينه بزاف. Voilà، نوزعوها كامل هكا، وغير ديرو احرقوها باش ما تتشمخناش ما تتنداش. Voilà، خاطش اذا تندات لنا ما عادش تقدروا تحرقوا هذاك السكر. Voilà، نجيبو ال chalumeau تاعنا ونبداو نحرقو في هذاك السكر. هاوليك ال dessert تاعي وجد معايا. ما يشدش اليد، و dessert راقي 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 جدا وبنين بنين بزاف بنين. Bon، انا عياني هذاك ال chalumeau تاعي. نتوما الا ال chalumeau تاعكم مليح رايحة تجيكم هاد الطبقة الفوقانيه رائعة ومقرمشه. انا راهي مقرمشه mais ما على باليش ماشي مداري تجيني هكا، هي تجي طبقه رقيقه ومقرمشه، راهي هكا كانت انا رقيقه. دوك نكسرها معاكم وتشوفوها، ما راحش ندوق مازال ما اذنش، mais نكسر معاكم برك باش تسمعوا هذيك القرمشه وتشوفوا la texture تاع ال dessert تاعنا لداخل كيفاش يجي crémeux وشاد روحو même temps. سمعوا. شفتك شي جاي روعة روعة روعة. جربوه، لازم تجربوها هذه الوصفة. ودركا نروحو للوصفة تاعنا الثانية اللي هي سوفلي بعجينة سهلة سهلة جدا، اسهل من هذه ما كاش. Alors درنا هنايا الفارينة، الحاجة المليحة انه ما فيهاش كامل les mesures، هذه ديروا قد ما حبيتو ما يتبدلوش المقادير، برك تنقصي شوية في الخميره تاع الخبز. هنا فرينه ديري قيس ما حبيتي، قيس la quantité تاع العائلة، عفوا قيس العائلة تاعك، عدد الافراد العائلة. ديري مغرف كبيرة سكر، مغرف كبيرة خميره. Après الخميره ماذا بيك ما ديريش بزاف بزاف aussi. Voilà الملح نلمو قبل ومن بعد نديرو الملح باش ما نخلوهش en contact مع la levure boulangère. نلمو كامل بالماء سخون، درت شوية زيت الزيتون يا ربي مغرف même pas معمره، ونلموه نلموه طري. شوفوا انا بالعني ما خليتكم هكا تشوفوا باش تشوفوا العجينة تاعنا كيفاش تجي. هاي ليك تجي كيما العجينة تاع البيتزا. العجينة تاع البيتزا تاع صح ما فيها حليب ما فيها بيض ما فيها والو. هاي ليك شفتوا كيفاش يعني نخليها تريح هنا يا ربي 2 دقائق، ونعاودو نجي نعطيها برك الوجه. Voilà ها ونخليوها. انا درتها بكري، alors واش درت لها؟ خليتها في الفريجيدير تطلع بعقلها هكا تطيح معايا سوا سوا مع وقت الماكلة. عبالنا بلي كما على بالنا السوفلي يتكلو سخونين. هنا la farce درت قبل البصل جوانح وخليته دبال، زدت له حبيبه طوماطيش وزدت له فلفل كحل وملح وهريسه. هذا واش درت له، قليتهم في شوية زيت. Voilà بعد ما طابولي جيت هنا ندير la crème هذيك تاع الجبن اللي راح نحشي بها ثاني les soufflés، كريمة سائله مع شوية حليب و fromage، ال fromage كاع اللي عندكم ديروهم، وشوية ملح وفلفل كحل. تحب الفرماج هذه واسمها crème fromage. Alors واش عندكم فرماج ديروا، انا كان عندي غير هذاك اللي شفتوه الجبن الطاري، هذا واش درت وجات ما شاء الله. هنايا كقريب يأذن، هنا كانت الساعة 7، جيت هنايا شوفوا شحال من حبه خرجت لي، ودرت واحد الرطل هكاك تاع الفارينه. ما درتهمش كامل، انا درت غير 3 parce que جاو بزاف كبار، الاخرين كونجليتهم. ونعاود نديرهم غدوه من داك، ولا تقدروا تخليوهم شحال حبيتو في ال congélateur. Voilà، هنايا نبسطهم رقاق، نديرهم رقاق ونبدا نحشيهم. انا حشيتهم دوك تشوفوا معايا، درت ال thon، درت ال frites، وهذيك تشكتشوكه بصل وطوماطيش اللي درناها، و fromage، la sauce هذيك تاع ال fromage râpé. انا دوك نجيب هذاك، voilà، papier cuisson باش يعاونني كي نرفدها. بعد في الكوشة نحيتو، ما طيبتوش بها برك باش كي نرفد، parce que على بالكم بزاف رقيقه هذه la pâte، باش ما تتقطعليش وانا نرفد فيها. يعاونكم مليح هذا ال papier. Voilà، هاوليك ال thon وال frites. هذا ما كان، وصفه مليحة وبنينه وما فيهاش حاجة كبيره، وجا روعه روعه روعه. هذه même هكا تحبوا ديروه كوجبه تاكلوه normal مع jus، مع كازوز، وانتم تعشيتو ولا فطرتو مع شوية salade و frites. Voilà، نحط الطبقة هذيك تاع تشكتشوكه ونزيد لها ال thon، ومن بعد نتوما la farce كل واحد يدير واش يحب. تحبي بالدجاج، تحبي تزيدي لها الزيتون، تحبي بال viande hachée، عندكم الاختيار. ديروا، كل واحد يدير واش يحب، كل واحد يدير واش متوفر عنده. دوكا نزيدو لها، شوفوا هذيك شحال جات بنينه هاد la sauce fromage، جات top. درت لها la crème liquide، هذيك الكريمة السائله، ودرت لها مغرفه، عفوا نسيت ما قلت لكمش عليها، هذه مغرفه تاع مايزينا والفرماج هذاك الطاري وفلفل الكحل وشوية ملح، وثقلتهم فوق النار. Voilà، هذا واش درت. Façon ندير لكم كلش كيما العادة في صندوق الوصف. كملوا بال fromage râpé، وهنايا نديروا لها بالماء ولا البيض الا حبيتو باش ما تتحللناش، ونغلقوها ونديروا هذيك العفسة تاع عندي غير ضفيرة. تشوفي كيفاش راني ندير فيها باش ما تتحللناش. هي façon ما تتحلش، mais باش يمدوا ثاني منظر مليح. نديرهم يطيبوا على نار قويه. انا ال four تاعي تريسيتي، نتوما اللي ال four تاعها تاع الغاز طيبوا كيما طيبوا البيتزا، كيما مالفين ديروا البيتزا ديروها. ها مليك طابولي، ما خداوليش بزاف الوقت parce que سخنا الفرن تاعنا déjà على اعلى درجه. شوفوا كيفاش جاو هنايا، كان الحس تاع الاولاد كان قريب ياذن هنا، كانوا كامل في الكوزينة قاعدين. ما درتش الصوت تاع القرمشه اللي جات واو من الفوق، يجوا مقرمشين وطريين و même temps الداخل يجوا طريين. شوفوا جاي شهي شهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وانا هنا voilà اللي كملت les recettes تاوعي، خفاف ظرف مالح وحلو اليوم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم الوصفات تاعي. انا هنا لحقت la fin تاع la vidéo تاعي، نقول لكم صحة فطوركم، صحة صيامكم، تهلاو في روحكم، وخليكم في امان الله وحفظه. والسلام عليكم.